إلهنا الطيب، نشكرك على نعمتك وعلى رحمتك. نشكرك يا رب لأنك لم تغضب علينا بعد، ولأنك لا تشاء أن نهلك، ولأنك أعطيتنا زمان لنتوب ولم نتوب. نشكرك يا رب لأنك احتملتنا في تجاسرنا واستهانتنا بأقداسك وكلامك. اعتبرنا نفسنا أصحاب حق في بيتك، واعتبرنا نفسنا خدام، ونحن غير مستحقين يا رب أن نقف أمامك. ارحمنا يا رب، ارحمنا يا رب. ليس فينا شيء صالح، من رؤوسنا إلى أقدامنا خطايا وضعفات وتقصيرات. أيامنا يا رب مليانة فساد. ارحمنا يا رب لأننا لم نخضع لإرادتك ولم نصنع وصيتك. ارحمنا يا رب لأننا أحزننا قلبك بأمور تافهة، وذهبنا لنحفر لأنفسنا آبارا مشققة لا تضبط ماء. غرقنا يا رب في مشاكل وهموم وأمور باطلة كثيرة. ارحمنا يا رب لأننا ما قدرناش صليبك وتعبك وعملك. ارحمنا يا رب لأننا نحن الذين نحمل اسمك يا رب قد عاصرنا الكثيرين وضيعنا ناس كثير. ارحمنا يا رب ولا تحسب علينا دم كل شخص بعد عنك بسببنا. ارحمنا يا رب على الخطايا التي صنعناها بإرادة وبغير إرادة، بمعرفة يا رب وبغير معرفة. ارحمنا على كل ساعة راحت بطالة. ارحمنا على كل الخطايا اللي عملناها بقصد يا رب وبغير قصد. ارحمنا لأن في ناس كانت مستنية تشوفك فينا وما عرفتش تشوفك، وقد تكون آخر فرصة ليها يا رب. ارحمنا يا رب لأننا لسنا أحسن حالا من اليهود اللي رفضتهم، ولو صنعت مع سدوم وعمورة يا رب ما صنعت معنا لتابت قديما في المسوح والرمات. يا رب من أجل شعب نينوى اللي سمع وعظة واحدة بس يا رب وتاب، ادينا توبة. من أجل كل النفوس يا رب اللي تأثرت بكلمة بآية بموقف حياتها اتغيرت، غيرنا يا رب. لا تتركنا يا رب في البلادة وقسوة القلب والكسل والفتور والعند والكبرياء والرياء. لا تتركنا يا رب راضين على نفسنا، غاشين أنفسنا يا رب، مخدوعين ولا نعرف الحقيقة، لأننا نسمع صوتك يا رب تقول لنا أنت لست تعلم أنك شقي وبائس وفقير وأعمى وعريان. ارحمنا يا رب، ارحمنا إليك نرفع قلوبنا ونرفع أيدينا ونصرخ نحوك يا رب. لا ترفضنا يا رب، لا تغضب علينا، لا يدوم غضبك، لا تؤدبنا بغضبك ولا برجلك. لا ترفضنا إلى الأبد كما رفضت غيرنا يا رب، حتى إن كنا نستحق كل الغضب. أوينا فنغضب على أنفسنا، أوينا يا رب عشان نجاهد، أوينا عشان نعمل الصح ونجتهد أن ندخل من الباب الضيق، أوينا يا رب عشان نقاوم حتى الدم، أوينا يا رب عشان نعند مع الشر، أوينا يا رب عشان نتعلم السجود الحقيقي بالروح. ادينا بركة الصيام يا رب وبركة الصراخ إليك. ادينا فرصة نقرب منك وروحك الساكن فينا يحركنا ويلهبنا ويغيرنا. واجعلنا كلنا أواني مهيئة للكرامة يا رب، وليست أواني خزافية مهيئة للهوان. استر علينا يا رب قبل ما يخلص العمر، استر على أولادنا اللي بعده، الشباب الضايع الكتير يا رب والبيوت الخربانة. اذكر يا رب اللي ما لهمش حد يفتكرهم، اذكر المدمنين والملحدين والمرتدين، اذكر المعاندين، اذكر المتكبرين، اذكر ايضا المحتاجين والمديونين والمتألمين والمسجونين. اذكر يا رب فقراء شعبك المرضى والحزانة.
ارحم يا رب الكل، اذكر يا رب أولادك الكارزين والمسافرين، اذكر اجتماعاتك اجتماعاتنا في كل الشعوب، اذكر رؤساء شعبك يا رب، اذكر سلام بلادنا، اذكر يا رب الأرملة واليتيم والغريب والضيف، اصلح حالنا يا رب وحال ولادنا، من أجل أمنا العذراء بركة مريم ورؤوس كل قديسيك، اسمعنا لما نقول لك بالشكر، أبانا الذي في السماوات ليتقدس اسمك.